السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شرح اليوم على التصميم راح يكون برنامج فيتستار. تضغط عليه، تضغط على هذا الزائد، معدل الإطار هذا 60، شكل الإطار هذا، والدقة 4، والتحرير فيديو. نضيف الفيد الصوت، إنشاء فيديو. هذا المقطع راح ناخذ عنده بس الصوت. على جديد، على استيراد صورة، نضيف هاي الصورة، استيراد. شباب، كل الملحقات راح اضيفها بالتليجرام، رابط اول تعليق مثبت. شوف، تروح على جديد، اضافة مؤثر، على هذا الزائد، على البحث، تكتب هنا ارتعاش. هاي اول واحد، تضغط عليها، تضغط على هذا السهم. هاي من هنا تنزلها كلها. شو تسوي؟ تدوس اضافة مؤثر وزيادة هذا المنشور على دقات. السهم، على جديد، إضافة مؤثر، على هذا الزائد، وتضيف هذا ضبابية الحركة. شلون تلقاها؟ تضغط على هذا السهم، على هذا البحث، تكتب هنا ضبابية الحركة. هاي ثاني وحدة. شو تسوي؟ تضغط على السهم، تنقصها، هم إضافة مؤثر وزيد بالمنشور على الدقات المساعدة. السهم، على جديد، إضافة مؤثر، الزائد، على البحث، تكتب هنا أبيض. هذا ثاني واحد. تضغط هنا، تنزل هذا وعلى إضافة مؤثر وزيد بالمنشور على الدقات. السهم، على جديد، إضافة مؤثر، على هذا الزائد، وعلى البحث تكتب هنا وميض. هاي تنصي شوية وتضغط هنا FX سريع، نصي بعد شوية، FX سريع هذا اللي هنا. هسه على جديد، إضافة مؤثر، على الزائد، تروح على البحث وتكتب هنا حافة سوداء. هاي تضغط على هذا السهم وهم إضافة مؤثر وتزيد بهذا المؤشر. السهم، على جديد، إضافة مؤثر، تروح على هذا زائد، تروح على هذا البحث، تكتب هنا تموج. هاي أول واحد. شو تضغط على هاي، تسوي هدوء، تضغط على هذا السهم، تدوس إضافة مؤثر وتحرك بصبعك زايدة شوية. هذا إضافة مؤثر وتحرك بصبعك على الشاشة. هذا تعرفه هنا، وهاي إضافة مؤثر وتحرك بالشاشة. السهم، على جديد، إضافة مؤثر، على هذا الزائد، تكتب هنا على البحث تكبير على الموسيقى. هاي أول واحدة. تضغط على السهم وهاي تنزلها شوية، هاي تلغيها، تنزل هاي الشاشة اللي هنا تقريبا، تدوس إضافة FX سريع. لغيناها ونزلنا بس هاي شوية هنا، ضفنا FX سريع حتى بساعة تنضاف. هسه على جديد، على طبقات، على رقم 1 اضيف اخر فيديو هذا، تروح على رقم 2، تروح على هاي النص تختاره، تكتب اول كلمة شي يقول هو المنشد. تضغط على هذا المربع اللي هنا، الخط التاء بالانجليزي، تروح على الخط، على المستخدمة، تختار لك خط. راح اضيف هذا الخط، هذا اسمه اذا تريد تشوفه. هاي الفراغ راح امسحه بين علامة التعجب، اضيف هاي العلامة. اللون تريد تسوي اي لون كيفك من هنا، انا اخلي لون ابيض احسن. هاي المسافة خليها 1 اذا كانت غير شيء، اضافة مسافة هاي اللي هنا سويها 1 او 0. هاي نسخة تروح ترجمة انجليزي تسوي، تدوس هنا تم، تروح على رقم 3، تدوس على نص، تروح على هاي الترجمة مالتك، سماح باللصق على الحافظة، وهذا تسوي لغة انجليزية، وتدوس على هذا ال text النص هذا اللي هنا، تروح على الخط مالتك. تروح على قياسي، تنزل جوا، هذا خط موجود بالبرنامج. هذا تضغط عليه هنا على هاي علامة التعجب، تضغط على هاي، هذا ثاني واحد يصير طخ وتدوس تم، نزل جوا، تضغط عليه ضغطة واحدة. هذه الطرات الرئيسية، ترجع بالبداية، وهذا الحجم مالتك تصغره شوية، تسوي 94 93، وتروح عليها وعدل النص، امسح هذا القلب الأحمر وتدوس تم. على اللون، على البحث، وتكتب هنا اضطراب، اضطراب 4. أو بس اضطراب، تروح على البحث هنا تكتب بس اضطراب، اضطراب أول واحد، هذا آخر واحد، ما قبل الآخر واحد، شوف اضطراب بدون رقم، وهاي تنزلها شوية، تروح على رقم 2 ومع البحث تكتب هنا اضطراب، هاي نص هاي رقم 3 شوية هم تنصيه، تروح تضغط على هذا السهم، تروح على اللون، على هذا البحث، وتكتب هنا نار كونية، أو ما نستخدم نار كونية، نستخدم مخطط غامض. هذا شلون تلقاه؟ تكتب هنا مخطط غامض، هذا ثاني واحد، تضغط عليه ضغطة واحدة، تضغط على هذا السهم، تسوي لون أسود نص شوية، تروح على رقم 2 هم على البحث، تكتب مخطط غامض، تسوي اللون أسود مالته، هاي تنزلها الشفافية. تروح على رقم 4 على هذا الزائد، وتضيف كروما، أي كروما تعجبك. أنا راح أضيف هاي الكروما، تلقونها بأول تعليق مثبت بالتليجرام. تروح على البحث هذا اللي هنا، تكتب هنا مزيج الخلفية، هاي أول ما تضغط عليها راح تروح، تظل بس هاي النقاط الزرق. أو الكروما مسحها لا تخليها هسه، اضغط عليها ضغطة واحدة ومسح. حسنا، دوس هنا انشئ، ادوس هنا تم. هسه على جديد متاع الطبقات، على رقم 1 اضيف فيديو اخر واحد صممناه، تضغط على هذا اللون، تروح على البحث، تكتب هنا تأثير بالالف ابو الهمزة، مسح 8 bit، هذا الواحد تضغط عليه، هذا تضغط على هاي اللي هنا اللون، تسوي لون اسود اذا كان غير لون، هاي بس تنزلها، تضغط على هذا السهم، تختار هاي بالنص، تضغط عليها ضغطة واحدة، تعديل الطارات الرئيسية، تضغط هنا ضغطة واحدة، شوف على هاي، هاي اللون تسويها 0 بالبداية، تمشي 3 ثواني، 3 ثواني، وتحط مثلث هنا وتنقصها كلها. هاي إذا تريد آخر شيء هم تضيفها نفس هذا، شو تسوي؟ هي 23 تسويها 20، تروح على ثانية 20، هواي 20، 20، 21، شو تسوي؟ الزايدة هاي كلها تسوي لون 100، راح يطلع نفس الشكل، تأثير حلو. لا هاي شو تسويها 0، وهاي بالأخير الزايدة كلها. وضحت؟ ال20 تحط مثلث من هنا، خط، تروح النهاية تخلي خط وزايدة كلها، تمام؟ وتدوس خلف هاي، راح يطلع تمام. تروح على رقم 2، تضيف الكروما المساحة ضفناها، تروح على البحث، تكتب مزيج الخلفية، هاي، وعلى رقم 3 تروح على زائد وضيف كروما ثانية إذا تريد، إذا ما تريد عوفها بكيفك. راح أضيف هاي الكروما، دوس استيراد، دوس على مزيج الخلفية همية، ودوس هنا انشاء، ادوس هنا تم. هسه على جديد تحويل، نضيف فلتر على هذا، على الاكواد استيراد، على الاكواد مالتك عندك فلتر، يعني تريد تضيف هذا الفلتر هم حلو، او تريد تضيف هذا الفلتر، خذ له صورة انت بكيفك، يا تريد تضيفه ضيفه، خذ له صورة. انا راح اضيف هذا الفلتر، ادوس انشاء. كل الاكواد وش اسمه الملحقات تلقاهم بصندوق الوصف او اول تعليق مثبت. ادوس هنا تم. هاي نتيجة الشرح شباب. شلون تحفظه؟ تضغط على تحرير وشارك مقطع الفيديو بالصوت، راح ينحفظ عندك. الان شباب انتهى شرح حلقتنا، في امان.